اهلا، كي دايرين الاخوان؟ كلشي بخير؟ وكنت خدامه عليا ما بيا، وكاينين شي كحل لتحت، ليه لتحت راه كاين اللي خدامين ليه. وانا كنقرب كنسمعهم كيدويو، كنزيد كنقرب كنسرق كما كنقولوا السمع، لقيتهم كيدويو على المغربيات. قال لي واحد هنا، انا كنسول المغربيات هنا كنلقاهم عندهم مريض وعندهم الزوج ولا مطلقاه ولا عندها ولاد، وبداو كيدويو كيديو يجيبوا في الهضرة وانا كنسمع، ما دويتش، انا بقيت كنسمع. يعني الكحل كيدوي على المغربيات شي حاجة في شكل، يعني ماشي شي حاجة جديدة، ولكن هادشي من قدم الزمان، راكم عارفين اخبار فراسكم. وانا كنقرب كنسمع وانا تنقز واحد قال لي واحد الهضرة، قال لي هنا يقولوا تيني مريض، قال لي حتى وحده ما عندها الزوج ديالها. قال لي واحد، قال لي واش انت وحده عندها الزوج ديالها ومخليها هنا، هو بوحدو ليه وهي بوحدها هنا، صحابها واش ما يدير لي شي حاجة. قال لي انا كنت مع وحده وهي معايا وتليفونها كيصوني وهي راه مزوجه، وقالت لي راجلي مات. قال لي شوف غير هادي وقتلات راجلها، ما قالت لي لا طلقها لا مطلقه لا حتى شي حاجة، قالت لي مات. ومن بعد قال لها جات لي قالت لي لا حكا ما كنتفاهموش وكذا وهادشي كذا وهادشي اللي كان خاصني وما كيديرش معايا. المهم زعما هادشي بزاف الاخوان والله العظيم. هو راه ماشي كلشي بحال بحال. انا من هاد القناة ديالي ديال تحية لاي مغربية شريفه، زعما الصراحة اي مغربية عفيفة وشريفه، يعني محترمه راسها هنا وراجلها مقدراه، وراجل الا كان هو راجل بمعنى الكلمة يستاهل كيف ما بيكون. المهم هي ما تخونوش، شوف ما تفاهمتيش يا بنت الناس مع الزوج ديالك، راه كاين الطلاق، كيف ما تزوجتوا غتطلقوا، تطلقوا الله يعاونك كل واحد، ديك الساعة انت حره، كل وحده بلاكت على ظهرها. ولكن انت باش ديري شي حاجة مع واحد اخر بحال كحلة عباد الله ولا ما عرف شي واحد اخر، ويجي بقى يتعاود عليك هنا قدام الناس وقدام صحابو، هادشي بصراحة كيشوه السمعة ديالنا بزاف. وهادشي الصراحة انا كيبقى فينا، انا دابا كنسمعوا هنا يهضر على المغربيات راه ما تفهمش، تدابز معاه دير كتبقى تشوفو وتزيد تمشى، ما عندك ما دير ليه، اش دير ليه، هو مضروب من عند الله. المهم تحية لبنات الناس وتحياتي لكم كاملين، وتحية لكاع الرجال والنساء المغربيات اللي كيخدموا على راسهم هنا وكيجيو يخدموا على راسهم ويعاودوا رجالهم، والرجال اللي كيخدموا على عيالاتهم وكيخلوهم في الديور. تحياتي لكاع الناس. ماشي عيب ان المراة ديالك تعاونك، فهمتوا؟ يلا تبارك الله عليكم، ا partager يا مواطن.